السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شباب، كيف حالكم؟ بخير؟ مستعدين نبداو لا كوريكسيون دي كونترول؟ اذا نبداو على بركة الله، وغادي نخدموا ثلاثة النماذج اللي غادي يخدمهم ان شاء الله تبارك وتعالى. غادي يكون مستعد 100% للكونترول. Donc, c'est la couche des phénomènes météorologiques. يعني الطبقة اللي كيوقعوا فيها التقلبات الجوية. شكون هي الطبقة اللي كيوقعوا فيها التقلبات الجوية؟ الطبقة الأولى هي troposphère. هي troposphère هو اللي كيوقعوا فيه التقلبات الجوية. Les rayons de soleil les plus dangereux sont filtrés par là. Donc, الأشعة الشمسية الخطيرة يتم يعني تصفيتها بواسطة شكون اللي كيحيد لنا لي غايون دونجورو في الغلاف الجوي؟ هي لا كوش دو زون، طبقة الأوزون. سي كلير. La température diminue jusqu'à moins 90 degrés Celsius dans la couche. شنو هي الطبقة اللي كتوصل فيها درجة الحرارة حتى ناقص 90؟ هي الطبقة الثالثة، لا ميزوسفير. هي اللي كتوصل فيها الطبقة كتوصل فيها درجة الحرارة حتى ناقص 90. Très bien. Au cours d'une, le volume d'un gaz diminue. فوقاش كينقص الفوليوم؟ واش او كور ديال لا كومبريسيون في الضغط ولا في لا ديتون، يعني في التوسعة ديال الحجم؟ دونك في لا كومبريسيون. يعني خلال العملية ديال الضغط compression, le volume d'un gaz diminue et la pression augmente. Est une couche d'air qui entoure la Terre sur une épaisseur moyenne de. هي واحد الطبقة تحيط بالأرض. دونك شكون هذا؟ هو l'atmosphère. عفوا. L'atmosphère est une couche d'air qui entoure la Terre sur une épaisseur moyenne de combien? L'épaisseur ديالو تقريبا 1000 km. Très bien. L'air est un gaz. Et donc الهواء شنو هو؟ l'air est un gaz donc l'air est un gaz ممكن هنا نستعملو بزاف الامور. donc est un gaz contient مثلا 20% de dioxygène et 80% de diazote. est un gaz مثلا ممكن نستعملو بزاف الحوايج. سي كلير. دونك جو بونس ان كاع الاحتمالات هنا يكونوا صحاح لان لا فراز ما واضحاش مزيان. réponse ou bien répondre par vrai ou faux et corriger la fausse. يعني نصحوا الخطأ. l'air n'a pas de masse. donc c'est faux. الهواء قالك ما عندوش كتلة، الهواء عنده كتلة. دونك نصحوا نقولوا l'air a une masse. la pression atmosphérique diminue en augmente en altitude. يعني ان الضغط ديال الغلاف الجوي كينقص مع الارتفاع. صحيح. la température augmente dans la troposphère. درجة الحرارة كترتفع مع التروبوسفير. دونك سي فو. لا تمبيراتور ديميني. دونك هاد لا فراز نعاودو نكتبوها كنرجعو هنا ديميني لان قلنا كوريجي. صحيح. لا تhermosphère سي لا كوش دو زون. دونك خاطئة. لا thermosphère c'est la couche d'ozone. non. la thermosphère c'est la quatrième couche. هو الطبقة الرابعة. صحيح. très bien. complétez le schéma. عندنا زون وعندنا لو فون. حنا شفنا ان
le vent il se déplace من واحد لا زون اللي فيها basse pression يعني واحد الطبقة واحد المنطقة اللي فيها ضغط مرتفع basse pression منطقة فيها ضغط مرتفع basse pression نكتبوها كاملة basse pression نحو منطقة اللي فيها نو سي فو العكس من المنطقة اللي فيها haute يعني ضغط مرتفع haute pression إلى منطقة اللي فيها basse pression يعني الهواء كيمشي من المنطقة اللي فيها ضغط مرتفع إلى منطقة ذات ضغط منخفض. دونك نكتبو باس بريسيون عفوا haute بريسيون وهنا باس بريسيون. عندنا لا فيغور هادي سي كونتر مونتر اون بروبريتي دو لير كتبين لنا واحد الخاصية ديال الهواء. لاحظتو هنا لو مانومتر هو هذا هو لو مانومتر. Le manomètre indique la valeur 1020 hectopascal. هذا الأول في هاد لا فيغور. En tirant le piston de la seringue, le manomètre indique une nouvelle valeur. غنجرو لو بيستون لاحظنا المانومتر غيعطينا واحد لا فالور واحدة أخرى. Comparer le volume d'air dans la figure 2 et le volume d'air dans la figure 1. كومباري هي قارن غنقارنو الحجم ديال الهواء هنا وهنا. دونك هنا كان لا بريسيون 1020 وهنا اون تيغي لو بيستون جرينا لو بيستون جريناه نحو الخلف في هاد لو سونس سي كلير. دونك شنو غيوقع الحجم هنا في هاد الحالة هادي. دونك لو فوليوم خصنا نقارنو الفوليوم الحجم في هذا الشكل الاول وفي الشكل الثاني. دونك لو فوليوم في الفيغور 1 غيكون انفيريور صغر من لو فوليوم في الفيغور 2. هاي باينه الحجم هنا صغير وهنا الحجم كبرناه سي كلير. هكا نكتب لو فوليوم في الفيغور 1 est inférieur au فوليوم في الفيغور 2. حنا استعملنا الرمز ممكن تكتب انفيريور. دونك هذا هو الجواب ديال هاد لا كيسيون هذا. دوزو لا كيسيون الثاني. دونك في لا كيسيون الثاني باغمي هاد لي بروبوزيسيون شكون هي اللي صحيحه؟ واش غتكون 1000 هكتو باسكال ولا 1025 ولا 1020؟ حنا شنو كان عندنا؟ هذاك المانومتر في الحاله الاولى في الفيغور 1 هاد المانومتر عطانا واحد القيمه قال لنا ان الضغط راه هو 1020 هكتو باسكال. ومن بعد لوغ كنا تيرو لو بيستون من بعد ما جرينا لو بيستون في هاد لو سونس ديما ملي كنجرو لو بيستون واش لا بريسيون غيكبر ولا يصغر؟ هو كان 1020 وحنا اون فاتيرو لو بيستون الحجم غادي يصغر ولا يكبر؟ ماشي الحجم. دابا حنا كنعرفوا كنهضروا على الضغط واش الضغط غادي يصغر ولا غادي يكبر. دونك لوغسكون تيغ لو بيستون ملي كنجرو لو بيستون دائما لا بريسيون كينقص اذا الضغط غادي يصغر لان هذا المانومتر راه مربوط مع السورانغ. دونك الحجم غادي يصغر. شحال غيولي؟ هو كان 1020 ولا واش غيولي 1025 ولا غيبقى هو لا. دونك غيولي 1000 هكتو باسكال. دونك لا بريسيون غيكون هو بي غتكون هي 1000 هكتو باسكال صافي. 1000 هكتو باسكال هي هاد لا بون ريبونس. جوستيفي كار قالك جوستيفي علاش؟ كار لا بريسيون diminue لأن la pression تينقص. car la pression diminue lorsqu'on يعني عندما lorsqu'on tire
لو بيستون. يعني ملي كنجرو لو بيستون دائما الحجم اللي كيكون هنا تيكبر، ولكن الضغط كيوقع له كيصغر دائما. Très bien. Ensuite, quelle est la propriété d'air étudiée dans cette expérience? Donc cette expérience اللي درنا شنو بغينا نبينو؟ ان الهواء، واش بغينا نبينو ان الهواء قابل للانضغاط او قابل للتوسع. حنا دابا جرينا لو بيستون، دونك ملي تنجرو لو بيستون كنبغيو نبينو ان الهواء قابل للتوسع. دونك لا بروبريتي مونطري سي كو l'air، يعني بغينا نبينو ان l'air est expansif، يعني ان الهواء قابل للتوسع expansif. Très bien. Rita mesure la masse d'un ballon bien gonflé. Rita شدت واحد البالون كرة وعبرتها في الميزان عطاتها la masse. Avec une bombe elle a ajouté une certaine quantité d'air. من بعد ولات نفختها ثم عاودت خدات لا ميزور ديالها ولات 457. قبل كانت 450. Il mesure de nouveau la masse du ballon L. هاد لا فالور هادي اللي كاينه لتحت. Quelle est la masse d'air ajoutée dans le ballon? Donc باش نعرف انا لا ماس اجوتي في البالون، يعني لا ماس اللي ضفنا في البالون، دونك اش غنديرو؟ سهله، عندنا هاد لا ماس الاولى غنسميوها M1. شحال كتساوي M1؟ 450 غرام. ولا ماس الثانيه غنسميوها M2. شحال كتساوي؟ 457 غرام. دونك لا ماس اللي ضفنا في البالون غتكون هي M2 موان M1، يعني M2 هي ديك لا ماس الثانيه ديال البالون و M1 هي لا ماس الاولى. باش نلقاو داكشي اللي ضفنا نديرو الاولى ناقص الثانيه. اذا M2 هي 457.9 ناقص 451 بطبيعة الحال راه الريزولتا بالغرام. دونك 457 نحيدو منها 451، اذا هي 6.9 غرام. وهاد ليكزارسيس راه سبق وخدمناه. لي زيكزارسيس جو بونس سوا ديال لونيفير سوا ديال لي تانسيل اللي ما خدموش يرجع يخدمو. دونك هادشي اللي غنكتبو في هاد لا ريبونس الاول. لا كيسيون الثاني كالكولي لو فوليوم دو لير انترودوي دون لو بالون. وبلاتي حنا شنو حسبنا دابا؟ حسبنا لا ماس ديال داك الحجم اللي ضفنا، وهما دابا شنو طالبوا لنا في لا كيسيون الثاني؟ طالبوا لنا لو فوليوم. سي كلار مزيان. طالبوا لنا الحجم ديال داك الهواء اللي ضفنا. حنا ضفنا شحال؟ ضفنا في الكره ديال الهواء ضفنا فيها 6.9 غرام، ضفنا لا ماس. دابا حسبنا لا ماس، دابا طالبوا لنا الحجم. دونك شحال نديرو؟ حنا كنعرفوا ان 1 غرام، غنديرو الطريقه الثلاثيه. 1 غرام شحال كنعرفوا فيه عفوا ماشي 1 غرام، 1.2 غرام ديال الهواء شحال فيها من لتر؟ فيها 1 لتر. او بطريقه اخرى 1 لتر من الهواء فيه 1.2 غرام. كنا حسبنا القيمه ديال 1 لتر من الهواء لقينا هي 1.2. تذكرتوها مزيان. دابا اللي تنقلب عليه انا هو هاد القيمه هادي 6.9 غرام شحال يكون فيها من لتر؟ دونك 6.9 غرام شحال غادي يكون فيها من لتر؟ شحال يكون فيها من لتر؟ دونك علامه استفهام هي اللي تنقلبوا عليها. اذا نطبقوا الطريقه الثلاثيه على الشكل التالي. اذا الطريقه الثلاثيه كنشد هذا العدد هذا و تنضربو في هذا و تنقسمو على هذا. اذا هي 6.9 مضروبه في 1 مقسومه على 1.2. اذا هي 6.9 مقسومه على 1.2. اذا 6.9 مقسومه على 1.2 اذا كتساوي 5.75 لتر. دونك ديك 6.9 غرام شحال فيها من لتر؟ فيها 5.75
75 لتر. دونك الفوليوم ديال هذاك الهواء هو 5 اللي ضفنا فاصلة 7.5 لتر. سي كلير. جاتك في الشكل ان هاد الكره هادي ضفنا فيها، هي كان ديجا فيها الهواء وحنا زدناها 5 لتر ديال الهواء، لان الهواء هنا راه كومبريمي يعني مضغوط، درنا ليه واحد البريسيون، زدنا اللتر. ولكن هنا لاحظوا معايا في التمرين عطاونا لا ماس 1.3 ماشي 1.2 كما حسبت بها انا. دابا هذا ليكزارسيس شويه خداو لي دوني قدام، اما لي دوني جداد تيقول لنا ان لا ماس ديال 1 لتر هي 1.2. لكن بنفس الطريقه يعني نفترضوا ان الاستاذ عطاكم 1.3، اذا عوض ما دير 1.2 هنا غدير 1.3. علاش؟ لان كانت عندك دابا لا ماس ديال 1 لتر هي 1.3 دابخي هاد ليكزارسيس. هادي هي لا ماس اللي كانت قديمه، ولكن دابا الابحاث زادوا دقوا في المعلومات ورجعت لا ماس ديال 1 لتر من الهواء هي 1.2 ماشي 1.3. صافي. دونك ممكن يعطي لكم شي استاذ ماشي مشكل، لكن انتبهوا نتوما دابا فهمتوا لا ميثود، يعطيك اي قيمه غادي تعرف تطبقها من طبيعه الحال. Exercice 4. Pour rouler en toute sécurité, il est important que la pression des pneus de la voiture soit vérifiée régulièrement. يعني قال لك اسيدي باش انت يعني تكون عندك واحد السياقه فراحه وتمشي مرتاح تسافر مع راسك مزيان، خاص دائما تراقب العجلات ديال السياره. لو كاراجيست داك السيد ديال المهم مراقب ديال السيارات، لو كاراجيست mesure alors la pression du pneu puis ajouter de l'air. هاد السيد هذا اللي كاين في الستاسيون من بعد ما شاف لينا العجلات ديال السياره زادهم شويه الهواء، زاد فيهم الهواء، بانت له ان العجله خصها الهواء فضاف ليها شويه الهواء. سي كلير. Très bien. Quel appareil de mesure utilise-t-il pour mesurer la pression de pneu? شنو استعمل باش يعرف لا بريسيون ديال البنو؟ شنو لاباري اللي استعمل؟ راه نتوما ديجا شفتو، ما كنظنش شي واحد يكون ما شافش ديك لاباري اللي كاين في ستاسيون ديال البنزين اللي كيعبروا بها الهواء اللي داخل السيارات. هما ما تعبروش بها الهواء، تعبروا بها لا بريسيون ديال الهواء اللي كاين داخل السياره، داخل لي بنو ديال السياره، لي بنو هذوك الرويد ديال العجلات. دونك شنو هي لاباري اللي قاس بها لا بريسيون؟ دونك هي لو مانو، le manomètre. C'est clair? Ensuite, la question de Tani, comment varier la masse d'air dans le pneu quand le gonfler? Donc, هو ملي غيزيد شوية الهواء شنو يوقع لا ماس؟ دونك لا ماس غادي تكبر لأنه ضاف كمية جديدة، دونك لا ماس أوغمونت. بطبيعة الحال لا ماس غتكبر. مثلا هو كانت فيه غير واحد لا كونتيتي ديال الهواء، هذا هو لو بنو الداخل، هذا هو الداخل ديالو، هادو هما الهواء، الكميه ديال الهواء اللي كانت فيه، وزاد هو دخل ليه واحد الكميه واحده اخرى ديال الهواء. اذا الهواء راه عنده اون ماس، هذا اللي غيضيف عنده اون ماس. اذا بما ان عنده اون ماس راه الكميه ديال الهواء اللي كاين هنا في البنو غتكبر. لا كيسيون 3 و 4. كومون فاريي لا بريسيون دو بنو؟ شنو يوقع لا بريسيون حتى هو اوغمونت؟ بطبيعة الحال غيرتفع البريسيون. Quelle propriété de l'air met en évidence lorsqu'on gonfle un pneu? دونك اش كنبينو ملي كنفخو البنو ديال السيارة؟ اش كنبينو بالنسبة للضغط بالنسبة للهواء؟ on montre que l'air الهواء est compressible قابل للانضغام. سي كلير. يعني حنا كانت عندنا واحد الكميه ديال الهواء وزدنا عليها واحد الكميه واحده اخرى، اذا فالهواء كومبريسيبل. تبارك الله عليكم. تري بيان. دونك هكا كنكونوا سالينا